سلام، معكم مروان بشار. فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غادي يكون من playlist التجاري وفا بنك البنكة ليك، واللي غادي نشوفوا فيه كيفاش نطلبوا البطاقة ديالنا واجدة عبر تطبيق البنكة ليك والتجاري وفا بنك. يعني غادي نشوفوا الطريقة كيفاش غادي نديرو نطلبوها من تطبيق البنكة ليك وما غاديش نطلبوها منه، حيتاش خصني ضروري نشرح لكم كيفاش تطلبوها من تطبيق التجاري موبيل، لان التحديث الجديد ديال التجاري موبيل مبدل بزاف على البنكة ليك. donc قررت انني ندير الطلب الحقيقي من تطبيق التجاري موبيل، اما الشرح فقط يكون عبر البنكة ليك. ونبداو بالبنكة ليك هي الاولى. من بعد ما كندخلو لتطبيق البنكة ليك كنكليكيو على ثلاثة شريطات. من بعد ما كنبركو على ثلاثة شريطات اللي على اليسار الفوق كنكليكيو على nos offres. هنايا كيطلعوا لينا ثلاثة الاختيارات، كنكليكيو على كارت هي الاولى، وكنعاودو نكليكيو على carte prépayée. Voilà، من بعد ما كنكليكيو على carte prépayée كطلع لينا هنايا واجدة générique، كنكليكيو عليها. هنا كيقولوا لكم باللي ثمنها هو 99 درهم لسنتين، يعني 2 سنوات. الا بغيتي دير عليها demande كدير suivant suivant، وهنا كتكليكي على طلب. من بعد كيقولوا لك واش ليك او لا لشخص اخر. الا كنتي غادي ديرها ليك راه كتخرج لك بسميتك، كانت لشخص اخر فراه كتخرج له بسميتو. وكدير رقم الهاتف ديالك اللي غيكون مربوط بهذه البطاقة، لان هذه البطاقة باش مميزة هي بطاقة كتشحن، يعني ما مربوطاش بحساب مباشرة، كدير لها يعني شحن بالرصيد اللي بغيتي، عاد ممكن انك تيري بها. واللي زوين فيها الاخوان هو ال plafond كبير بزاف على بطاقة البنكه ليك. ال plafond ديال ال retrait كيوصل حتى ل 20000 درهم في السحب. الا بغيتو تعرفوا معلومات كافيه عليها كتكليكيو على plus de détails، وهنا تقدروا انكم تقراو كلشي الاخوان وتاخذوا فكرة واضحة على هذه البطاقة قبل ما ديروا عليها demande. دابا شرحت لكم الطريقة من البنكه ليك، اما دابا غادي ندخلو نديرو demande عليها من تطبيق التجاري موبيل. كنكليكيو على تطبيق التجاري موبيل. من بعد ما كندخلو للتطبيق ديالنا اللي هو التحديث الاخير ديال التجاري موبيل 2025، كنهبطو حتى الاخير كنلقاو هنا découvrir nos produits et services، كنكليكيو عليها. هنا كيطلعوا لينا بزاف الاختيارات، كنحسبوا 1 2 3. الاختيار الثالث commander une carte اولا une nouvelle carte، كنوليو نكليكيو على carte prépayée. هنايا كتلقاو واجدة générique، كتكليكيو عليها. هنا كيقولوا لكم باللي راه فيها ال contactless وراها rechargeable وفيها بزاف ديال الحويجات و99 درهم لمدة سنتين، يعني بطاقة بهذا الثمن راها مزيانه مقارنة كما قلت لكم بال plafond ديال البنكه ليك، فراه مزيانه. كنديروا continuer. هنا كيقولوا لكم واش ليكم اولا شي bénéficiaire، لان الا كانت ليكم فراه غادي تخرج فيها معلومات خاصة بكم، سميتكم وكنيتكم. اما الا كانت لشخص اخر فراكم ديروا سميتو وكنيتو. Donc انا باغيها ليا غادي ندير moi-même. هنا كيقولوا لكم اختاروا الحساب ديالكم اللي تهز منه الفلوس وال numéro التليفون ديالكم. الا كان كلشي مقاد كديروا continuer. D'accord، كما كتشوفوا هنا كيعطيكم يعني اخر étape اللي هي صورة البطاقة وال compte émetteur ديالكم، numéro التليفون والثمن اللي تقطع سنويا اللي هو 49.50 درهم. كدير accepter وكدير continuer. اخر مرحلة واللي هي ال code ال confirmation اللي اما يوصلكم par SMS او لا تدخلوا نتوما الكود ديالكم اللي دايرين. في هذه الحالة غادي ندخل انا الكود ديالي ديال التجاري سيكور. Voilà، كما كتشوفوا votre demande a été prise en charge avec succès، يعني درنا ال demande على البطاقة ديالنا باش توجد لينا. ما علينا غير نتسناو ونشوفوا مرة في l'application واش كطلع لينا en cours de fabrication اولا كطلع لينا disponible sur agence. الا طلعت لينا disponible sur agence donc راها في الوكالة وتمشيو تجيبوها. اما الا كانت en cours de fabrication هذاك يعني على انها مازال كتصاوب الاخوان، باش ما تمشيوش قبل ما توجد لكم. تطلع لكم disponible sur agence عاد سيروا للوكاله باش تاخذوا البطاقة ديالكم وتاكدوا على انهم فعلوها لكم. وقبل ما تخرجوا ديروا واحد test، يعني حولوا ليها شي 100 درهم وخرجوا تيريوها من ال guichet automatique، فراه السحب مجاني. وفي الاخير لو وصلتي حتى لهنا كنبغي نشكرك على المتابعة ديالكم اللي كتشجعني دائما نقدم لكم الافضل. ما تنساوش تخليو لي like، لي اعجاب واشتراك اللي كتعني abonner، باش كنتاكد على انكم مهتمين بهذا المحتوى اللي كندير ونقدم لكم دائما فيه الافضل. كان معكم مروان بشار، تلاقاو في فيديو جديد.